بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء من النبيين والصديقين والشهداء والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والصالحين وحسن أولئك رفيقا والصالحين
وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وكفى بالله عليما. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وكفى بالله عليما. وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن
خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء